اولا، مرحبا بكم على قناتي برنسا كيتشن. اليوم جيتكم بإن نوفيل غوسيت نتاع لا بريوش دي غوا. بريوش الملوك بلي فخوي كونفي، تجي بزاف بنينه وبزاف سهله افير. والمقادير اللي تسحقوهم: عندي 500 غرام نتاع الفرينه، 90 غرام نتاع السكر، 200 مليلتر تاع الحليب، 2 حبات بيض، 150 غرام تاع زبدة ولا مارغرين، معلقة صغيرة تاع الملح، 2 معالق كبار خمارة، وكمشة نتاع السكر اون غران. تقدروا تصنعوه بالسكر حجرة وتفتتوه بالمارطو. وهنا عندي علبة تاع فواكه مصبرة تاع 100 غرام، هادوك لي يجو دي بوتي كاري مربعات صغار، وعلبة واحدة أخرى تاع سوريس كونف حب الملوك مصبر 100 غرام تاني. ودروك نبداو في الطريقة. سخنوا هذاك الحليب تاعكم في الميكرووند، وانا كوم دابيتود غادي نعجن بالبيتران كما تقدروا تعجنوها بيديكم. في لو بول حطيت الفرينه مع الملح، خلطتها شويه باش ما تخلطليش مع الخماره، ومن بعد زدت خماره الخبز وزدت السكر كاع المقادير الجافة، وديريكتومون فوق الخمارة زيدوا هذاك الحليب السخون ولا الدافي pour activer la levure. وبداو تخلطوا بالقرن تاع لو بيتران، خلطوا شويه ومن بعد زيدوا البيض، هذوك 2 حبات تاع البيض، وخلطوا شويه، والزبده ولا المارغرين خلوها في الاخر. عجنوا لمده 5 دقائق حتى لاباط تنعجن لكم مليح. ومن بعد دروك عاده زيدوا المارغرين تاعكم ولا الزبده اون بوتي كاري، قطعوها هكا بشويه وزيدوها باش تدخل غايه في لاباط، وزيدوا عجنوا لاباط حتى تشوفوا كاع هذيك الزبده دخلت مليح في العجينه تاعكم. 1-2 دقائق زيدوا لها بالبيتران. إلا راكم تعجنوا بيديكم غادي تدي لكم ان بو بلوس دو طون. هاد لا روسيت تاع لا بريوش سي لا ميور دي روسيت، انا توجور نخدم بها وراني ديجا دايرت لكم plusieurs recettes formes de brioche différentes biha. C'est toujours la même pâte. Anna, je garde toujours la même pâte parce que c'est vraiment la meilleure. شوفوا la pâte تاعكم تجي تتلصق، دروك غطوها بسربيته ودخلوها في الفور، شعلوا هذيك لا لوميير تاعه وخلوها تخمر لمدة ساعة. ومن بعد كيما شفتوا خمرت لي مليح، قلقوا لي بولدير بصبعكم كيما درت، فشوها. وفي لو بلان دو طرافاي بيان سور يكون نقي. ديروا الفرينه باسكو لا بات الي ان بو كولونت باش تخدموها وتجي فريمون ليجير. هاد البريوش يجي خفيف، يجي روعه. ودروك غادي نخدمو لا كورون دي غوا. حلوا لاباط تاعكم بلو غولو على شكل مستطيل، كم تشوفوا حليتها على شكل مستطيل. تنجموا بلا لو غولو تحلوها غير بيديكم، تجبدوها هكا وما ترقوهاش بزاف. لو بيت ماشي ترقوها، سي جوست تحلوها اسي لارج باش نزيدوا دروك الداخل لي فخوي كونفي تاعنا. زيدوا غير لا مواتيي تاع لا بواط، 50 غرام برك نديروهم في لاباط، و50 غرام نزوقوا بهم لا كورون تاعنا. عمروها غايه بهذوك الفواكه المصبره بارتو. الا ما تبغوش لي فروي كونفيت نجمو ما ديروش، مي فرانشمون انا جو تروف كو تزيد لهم بنه مليحه ولا كورون دي روا تجي هكا بلي فروي المصبره. ومن بعد بلعوا لو بوده تاعكم هكا اون بودان، العجينه بلعوها اون بودان وسودوها مليح باش ما تنحلش، ودروك لووها على شكل كورون. وهذوك لي بوردور شدوهم مليح، زيروهم غايه وسقموها على شكل مدور باش تجيكم غايه. ومن بعد حطوها في اون بلاك كي فاو فور دو بريفيرونس تكون مدوره. ودائما ديروا البابي كويسون ورق الطهي باش ما تلصق لكمش كي طيب، وخلوها تخمر للمره الزوجه 45 دقيقه. ودروك غادي تبلاصو لا فيف. هذه هي لا فيف. كيما تنجموا ديروا ان مورسو تاع شوكولا ولا حبه لوزه، دخلوها هكا غايه في لاباط وبلعوا غايه وين دخلتوها. لو بوت سي كم بعد كي تاكلوها وطيب نشوفوا شكون طيح فيه هاد لو مورسو تاع لا فيف، وهو يكون لو غوا تاع هذا النهار.
ولا لاغين. وجيبوا الحليب كيما تنجموا ديروا بصفار البيض لا دوغور. انا توجور جو بريفير ندير الحليب. ديروا غايه من الفوقه باش تحمر لكم مليح. ومن بعد جيبوا هذاك لي غران دو سكر وحطوهم جينيروزمون مفوقه ودخلوها طيب على درجه عاليه لو ماكسيموم لمده 15 دقيقه. الفور شعلوه من التحت ومن الفوق. هي طيب بالخف عسوها باش ما تنحرق لكمش. ومن بعد جيبوا لا كونفيتور. انا درت لا كونفيتور دو فيك. ديروا لا كونفيتور اللي عندكم وفوزيت عليه من الفوق جوست باش نعطوها اون بريونس وتجي شابه. وزيدوا لو سكر من الفوق هذاك اون غران كيما تنجموا ديروا بودر سي كيما بغيتو بصح لي غران يجو خير في لا كورون دي روا سي بلو بو افوار. ايوا دروك اون فا ديكوري لا كورون دي روا تاعنا. جيبوا هذاك لو سوريز كونفي حطوه ان بو بارتو. انا كاين حبات قسمتهم اون دو وحبات خليتهم كومبلي. زوقوا كل وحده تذوق على حسب الذوق تاعها. وإلا سيتو هاد لا ريسيت ما تنسوش تجو تقولوا لي لتحت في لي كومونتير شكون طاحت فيه لا فيف. جامغي بيان سافوار شكون الملك ولا الملكه نتاع هذا النهار. العام اللي فات انا درت لا غالير دي روا وباغي درت فيها لا فيف وما طاحتش فيها. وهذا العام تاني لا بريوش ومن زهري ما طاحتش فيا تاني. من بعد كيما راكم تشوفوا جبت هذوك لي فروي كونفي اون كاري وحطيت تاني فوق لا بريوش ان بو بارتو. سي فريمون سي ان ديليس هاد لا بريوش. يفو تسيوها وتجيو تقولوا لي الراي تاعكم لتحت في لي كومونتير اذا عجبتكم ولا لا. مي جو سوي سور كو تعجبكم. مي سي اون ريسيت ناجحه 100%. واللي بغات دير لا غالير دي روا تلقوها لا ريسيت في لا شين تاعي درتها لكم بالكاوكاو. وغادي نعاود لكم اون اوتر ريسيت بوتيتر دورون هاد لا سيمين نتاع لا غالير دي روا بلامونت لا تراديسيونيل نديروها بلا بودر دامون. اي فوالا رانا لحقنا لا فين دو لا فيديو. جيسبر كو تكون عجبتكم هاد لا ريسيت اي كو راح تسيوها سورتو. ما تنساوش تخلوا لي un petit like, de vous abonner pour me faire plaisir et pour me soutenir aussi. لتحت في لو مو اشتراك اشتركوا في القناة. وما تنساوش d'activer la petite cloche باش تجيكم نوتيفيكاسيون كل ما نبوبليي une nouvelle vidéo. هذاك الجرس الصغير اكتيفوه. نجموا تاني تجو تابعوني sur mes réseaux sociaux Instagram ou Facebook, même TikTok. Je suis plus active على الانستغرام. وما تنسوش دو بارتاجي لا ريسيت مع كاع الناس اللي تعرفوهم. واذا عندكم اقتراحات على دوطخ ريسيتكم باغيين نديرهم قولوهم لي لتحت في التعليقات. اي استا برونتو في وصفة جديدة.